السلام عليكم مرة أخرى. هاد الفيديو غيكون ريزولوسيون ديال l'exercice 10. Donc la fonction اللي عندنا est définie par x au carré plus 2x. C'est une fonction polynomiale. Donc la première question بالنسبة ل TF عندنا هذه fonction polynomiale. Donc TF directement il y a R. بالنسبة la deuxième question, montrer que 1 est un maximum de f sur TF. Pour montrer que 1 ou là pour montrer que A ou là أي nombre maximum خصنا نبينو باللي 1 يكون image ديال شي عدد، وبما انه ماكسيموم خصو يكون كبر من f de x pour tout x appartient df. هاد مطلوب ماكسيموم sur df. دونك هادي pour tout x appartient df. دونك خص واحد هو ماشي خص يكون واحد تساوي ليماج ديال واحد العدد اللي يكون كبر من f de x. دونك غنحسبو بدا أول حاجة f de x ناقص واحد، غنلقاو هي ناقص x au carré plus 2x moins 1 هي moins x au carré moins 2x plus 1 هي moins x moins 1 au carré qui est inférieur à 0 pour tout x appartient à R. Et on a 1 égale à f1. Donc عندنا fx صغر من واحد وواحد هو f1. donc f de x صغر من f1 x هي واحد pour tout x appartient à f. d'où 1 est un maximum de la fonction f sur df. Donc 1 est un maximum de f sur df كلها اللي هي r. بالنسبة للسؤال الثاني calculer taux de variation. donc دائما قبل ما نحسبو كاع لو طو دو فارياسيون خصنا نديكلاريو لي فاريابل. دونك soit A B appartient à f tel que A différent de B. ونحسبو FA moins FB. donc il y a moins A au carré plus 2A plus B au carré moins 2B. غنجيو هنا نعملو دونك اللي عندنا نفس الدوغري بالنسبه لي فونكسيون بولينوميال باش نقدروا نفاكتوريزيو دائما ب ا موان بي كنشوفوا شكون اللي عندهم نفس الاس. دونك غتجينا ناقص ا او كاري ناقص بي او كاري زائد جوج عامل ا ناقص بي. غتجينا هي هنا مطابقه هامه الثالثه، هنا عندنا موان بي. راه دائما بالنسبه لي فونكسيون بولينوميال ولا اي فونكسيون فما تكون عندنا اف ا موان اف بي دائما اي فونكسيون ممكن نعملو بال ا موان بي. خصنا نعرفو كيفاش. دونك غتجينا هي دونك غتبقى لنا ناقص ا ناقص بي، هاد ناقص تدخل لهم بجوجهم وغتبقى لنا زائد هنايا. انسي نقسمو على ا موان بي. دونك غتولي عندنا اف ا موان اف بي على ا موان بي هي جوج ناقص ا ناقص بي. السؤال الرابع étudier les variations de f sur chacun des intervalles 1 plus l'infini ou moins 1 plus 1. donc soit A B appartient à l'intervalle
واحد plus l'infini tel que A dépend de P. Pour la monotonie, خصنا نشوفو le signe ديال هاد le taux de variation sur les intervalles اللي مطلوب لنا étudier les variations sur elle. Donc بالنسبة l'intervalle واحد plus l'infini غناخدو A و B كينتميو l'intervalle واحد plus l'infini. عندنا A كبر من واحد و B كبر من واحد. دونك هو راه واحد فيهم غيكون قطعا من واحد، دونك راه ممكن دونك A plus B كبر من جوج، انسي جوج ناقص A ناقص B غتكون صغر من زيرو. دونك FA moins FB على A moins B غتكون négatif sur d'où F est décroissante sur l'intervalle واحد plus l'infini. Donc l'intervalle اللي هو واحد plus l'infini. Donc باش نيتوديو الفارياسيون سور l'intervalle واحد plus l'infini كناخدو A و B كينتميو l'intervalle. حنا ديجا لو طو دو فارياسيون ديجا كنا حسبناه، خصنا نشوفو الاشاره ديالو كنحسبوه بالانطلاق من هاد. عندنا A و B كبر من واحد حيت كينتميو l'intervalle، دونك لا سوم غيكون كبر من جوج، ملي كنديو دوجه اخرى كيولي نيجاتيف. او بي نقدر من الاول نقولوا ناقص A هنا وناقص B وعندنا لا سوم. المهم كلشي متيهمش الطريقه، اللي كيهم هو ان في الاخر خصنا نلقاو الاشاره ديال هاد لو طو دو فارياسيون باش نستنتجو المونطوني ديال اف. دونك هذا بالنسبه للانترفال واحد بلس انفيني. بالنسبه للانترفال سواء A B كينتميو للانترفال دابا موال انفيني 1. on a A صغر من واحد et B inférieur ou égal à 1. دونك هما راه يكونوا حيت ما انهم مختلفين راه واحد فيهم غيكون صغر قطعا، متيهمناش. دونك بنفس الطريقه عندنا A plus B غتكون صغر من جوج، انسي جوج ناقص A ناقص B غتكون بوزيتيف. دونك لو طو دو فارياسيون اللي هو FA FB على A moins B غيكون بوزيتيف، d'où F est croissante sur l'intervalle moins l'infini 1. بالنسبة للسؤال الخامس دابا نسيرو طابلو دو فارياسيون. سامبل، عندنا هنا موال انفيني بلس لانفيني، لا فونكسيون كتبدل لا فارياسيون مرة وحدة في واحد. دونك عندنا هنايا اكس، هنايا اف، لقينا هنا ديكرواسونت وهنا كرواسونت، وهنا ليماج دو ان هي ان، وهنا كيبان لينا بلي لا لقيناها عفوا لقيناها كرواسونت هنا. دونك انا باش جات هنا بلي مينيموم ماشي ماكسيموم، دونك شي عرفت راسي غلط. دونك عندي هنا لقيناها كرواسونت هنا ودي كرواسونت هنا، و ليماج دو ان هي ان، وهنا كيبان بلي فونكسيون راه تيبان بلي واحد راه اذا ماكسيموم، فونكسيون كتطلع لواحد ابخي كتهبط. بالنسبة للسؤال 6 عندنا جي دو اكس défini par moins x au carré plus 2 la valeur absolue de x. Déterminer dg. Donc عندنا بالنسبة dg راه باينة هي، واخا ماشي بولينوميال ولكن دونك راه باينة هي r. السؤال montrer que pour tout x positif gx égale à f de x. Donc هنايا soit x appartient
ار بلس. هما طلبوا ان نبينو جي دو اكس كتساوي اف دو اكس سيغ ار بلس. دونك هنا مطلوبش نبينو ان اف تساوي جي، اصلا اف ما كتساويش جي. هي اف اللي كاين هنا هو ان اف دو اكس غتساوي جي دو اكس سيغ لانترفال ار بلس سولمون. اما في ار موان راهم مختلفين. دونك باش نبداو بجي دو اكس. عندنا جي دو اكس ايكال موان اكس او كاري بلس 12 اكس ايكال موان اكس او كاري بلس x. حيت اكس بوزيتيف لا فالور ابسولو دو اكس ملي تكون اكس بوزيتيف لا فالور ابسولو دو اكس تكون هي اكس، وهذه راه هي اف دو اكس. دونك بالنسبه للسؤال محتاجوش نكتبو دي اف ولا راه عندنا دومين ديفينيسيون ولا نشوف في الاخر اف كتساوي جي. هنا راه ما كاينش حنا الفونكسيون اف و جي نو سون با ايكال. اللي كاين هو انهم كيطابقوا في l'intervalle 0 plus l'infini. On déduire la variation de J. Donc هنا شنو كاين هو ان بما ان f و G متساويين في R plus دونك غتكون عندنا نفس الفارياسيون، نفس الطابلو دو فارياسيون من 0 plus l'infini. وبما ان لا فونكسيون G بير راه الطابلو دو فارياسيون غيتقلب. دونك غنديرو هاد الشكل هذا. عندنا هنايا x موان لانفيني وهنا بلس لانفيني. غنديرو الزيرو لانه حيت فونكسيون جي الزيرو كيلعب واحد الدور فيها. دونك وعندنا هنايا واحد. شنو عارفين حنايا وعاد نديرو هنايا جي. حنا اللي عارفين ان الفونكسيون جي راه كتنطبق مع اف من زيرو حتى لبلس لانفيني. دونك من زيرو حتى لبلس لانفيني راه عندها نفس الفارياسيون اللي عند اف. بالنسبه من زيرو حتى لواحد لا فونكسيون اف راه كرواسونس. دونك حنا شنو غنديرو غنبداو من جي عارفينها بحال اف في ار بلس. دونك غنطراسيو من زيرو بلس لانفيني وغنشوفو كسا من بعد. دونك عندنا لا فونكسيون اف راه كرواسونت من موان لانفيني حتى لواحد، يعني اون بارتيكولير غتكون كرواسونت من زيرو حتى لواحد. دونك لا فونكسيون جي حتى هي راه كرواسونت من زيرو حتى لواحد. لا فونكسيون اف ديكرواسونت من واحد حتى لبلس لانفيني. دو ميم بور جي. بما ان جي اون فونكسيون بير غادي نقولو هادي غنقولو جي اون جي موان اكس ايكال جي دو اكس quel que soit x appartient à R de df. Donc G est pair. Et là quand la fonction G pair la variation كتقلب بالنسبة les intervalles qui sont symétriques. Donc عندنا هنايا من 0 1 كانت la fonction croissante. بما la fonction pair راه تكون décroissante في هاد l'intervalle moins 0 اللي هو symétrique ديال 0 1. بالنسبة الموان لانفيني حتى الموان زان دونك راه هو السيميتري ديال هذا. دونك لا فونكسيون غتكون كرواسونت. دونك هنا ليماج ديال زيرو باغ جي راه هو زيرو. جي راه حسبنا زيرو. ليماج دو ان راه هي ان. ليماج ديال موان زان حتى هي نفسها راه ان اصلا راه صافي. وعندنا هنايا كنخليو هادو خاويين حيت ما عارفينش. هذا ما كاين.